بصوا حبايب قلبي اهو هيشيل معايا بقى ايه كل يعني البثور، الرؤوس السوداء، هيشيل البقع، الكلف، هيشيل كل حاجة بصراحة من البشرة. تحفة جدا جدا. وهيزيل كمان، بصوا، هيزيل الشعر الصغير كله اهو. يعني بس الحتة دي اكتر حتة تحسيها ايه فيها ألم شوية، عشان الشعر اللي بيكون فوق الشفايف اهو. بصوا، يعني متهيألي مفيش اسهل من كده ابدا، ولا اجمل من كده اهو. سامعين اهو؟ شايفين عامله في ايدي ازاي؟ هوريكم دلوقتي حاجه اهو. على فكره تحفه جدا جدا، تحفه بجد اهي. شايفين؟ هوريكم بس اقرب لكم كده كمان، هي كمان لسه في على بشرتي البواقي. بصوا عامله معايا ازاي، شايفين؟ بصوا بقى هقرب لكم كده، محدش يخاف طبعا. بصوا هنا كان عندي، اكيد اخدتوا بالكم قبل كده، كان عندي ايه يعني زي رؤوس كده، كان عندي الحتت دي يعني عندي الانف مش ناعم كده. بصوا بقى بقت عامله ازاي، بشرتي طريه جدا جدا اهي، ناعمه وما فيهاش اي حاجه. بجد الماسك ده خطير، وكمان احلى حاجه فيه ان هو بيشيل الجلد الميت اللي في البشره، مفيد وبيدي البشره نضاره ونعومه. وكمان انا اتحط عندي على الشفايف، يعني كنت حطاها هنا برضو في الحتت دي، لو اخدتوا بالكم هتلاقوا الحتت دي عندي دلوقتي يعني ايه تحسوها كده تحت لا، لكن فوق ناعمه. واخدين بالكم انتوا عشان الحته اللي جت عليها؟ فانتوا لازم تجربوا الماسك ده، يعجبكم جدا. يلا بينا نشوف هنعمله ازاي. ودلوقتي بقى حبايب قلبي نبتدي كده مع بعض نشوف ايه هي مكونات الوصفة، وهتكون معانا عاملة ازاي. تابع الخطوات معايا للاخر عشان تشوفي بنفسك الطريقة الصحيحة لاستخدامها، علشان ممكن انت تاخديها وتستخدميها وتطلع معاكي غلط. طبعا هجيب معايا اي طبق كده زي كده، ممكن صيني او ممكن بايركس، المهم ان هو يستحمل ايه يستحمل معانا درجة الحرارة. وهجيب دلوقتي محتاجة ايه، محتاجة جيلاتين نباتي، وبتجيبيه من عند اي عطار، وده بيكون شكله عامل زي السكر كده بالظبط اهو. هناخد منه معلقتين كده او معلقة كبيرة، تمام كده، هو يعتبر معلقة كبيرة. ومحتاجة ايه كمان، محتاجة معاه عسل نحل، هاخد منه معلقة فقط اهو بالشكل ده. طبعا العسل لو مش متوفر عندك تقدري تستخدميه، وممكن تحطي بداله زيت الورد او زيت شجرة الشاي، تمام. وهبتدي كمان ان انا اضيف عليهم حباية من فيتامين اي او فيتامين ه، هاخد حباية واحدة كده. الناس بقى اللي هتقولي ان هما مش متوفر عندهم لا عسل ولا الفيتامين اي، يعملوا ايه؟ هقولك تعملي ايه، مفيش اي مشكلة اهو. هبتدي دلوقتي ان انا انزل عليه بالحليب السائل بالشكل ده اهو. نقلب بقى كويس جدا الحليب السائل مع الجيلاتين والعسل اهو، الطريقة دي كده. طب لو انتي بقى مش متوفر عندك غير الجيلاتين مثلا والحليب، تقدري تستخدميهم هما بس بدون اي اضافات. تعالوا بينا نشوف هنا هنعمل ايه. هنا معايا جزرولة كده حاطه فيها شوية مية بيغلوا على النار. هبتدي احط الطبق بتاعي بالشكل ده اهو، واقلب فيه لحد ما الجيلاتين يدوب معايا خالص.
مش عايزة حبيبات الجيلاتين دي الاقيها ابدا، لازم تكون دايبة معايا تماما. في حاجة عايزة اقول لكم عليها، لو متوفرة عندكم بجد استخدموها، هتديكي نتيجة روعة جدا، وهو الفحم. لو عندك حبوب الفحم او الفحم العادي، هتاخدي الحبوب الفحم تطحنيها كويس جدا، وتبتدي ان انتي يعني تحطي مثلا واحدة على الوصفة بتاعتنا دي. انا طبعا هسيبه كده، هفضل اقلب فيه بالشكل ده اهو لحد ما يدوب معايا خالص. هو هيدوب من بخار المية دلوقتي ويفك تماما اهو، شايفين ابتدى يفك خالص اهو. بس انا هستمر كده في التقليب لحد ما يفك خالص معايا اهو. حبايب قلبي شايفين كده خلاص بقى تقريبا، يعني ما كملش دقيقة واحدة على بخار المية، داب معايا خالص اهو. تعالوا دلوقتي نشوف بقى نحطه ازاي، بس هنسيبه يبرد ثانية واحدة كده يبرد معانا ونبتدي ان احنا نحطه. دلوقتي برد طبعا معايا اهو، تمام برد معايا، شايفين قوامه عامل ازاي؟ تمام كده. هبتدي بقى ان انا ايه، اجيب الفرشه القديمه اللي انا قلت لكم عليها مخليها للوصفات بس، وابتدي ان انا احط بقى من الماسك اهو. يفضل ان انت تحطي طبعا من تحت لفوق. طبعا انت في البيت هتتحكمي احسن مني، لان انا لابسه طبعا طرحه وكده، فبحطه قدامكم برضو عشان تشوفوه. الماسك ده تبعديه عن، يعني ما تحطوش تحت العين قوي، تمام. ده هيشيل بلاوي على فكره، هيشيل بلاوي من البشره، خصوصا بقى على الانف هنا كده، الناس اللي عندها ايه رؤوس سودا. الناس اللي عندها رؤوس سودا هيطلع معاها، هتطلع كلها مرة واحدة. وكمان الشعر الصغير برضو هيطلع معاكي اهو، بعيد كده عن العين، تمام كده. انا كمان مش شايفة قوي لان انا بص في الكاميرا اهو، خايفة بس يجي على حواجبي ويشيل حواجبي اهو. خلاص كفاية كده، مش لازم الحواجب او فوق يعني، عشان اهو بس كده خلاص، شايفين؟ هسيبه بقى ينشف، سيبيه ساعة كده، سيبيه ساعة ولا حاجة، وبعد كده ايه نبتدي ان احنا نشوف هنشيله ازاي وهنعمل فيه ايه، وارجع لكم واحنا بنشيله بقى.